دقائق وحنا على بركاته. نبداو على بركة الله. بعدها نديرو السردين، نديرو السردين بالبطاطا. وكما بعد نقينا السردين نحولو الشوك تاعو نولي لكم. بعد ما نقينا السردين نحينا له الشوك، نحكمو نقطعو له بصل رقيقه ونزيدلو قبضه معدنوس، نقطع معدنوس وبصل ونولي لكم. دوك ما بعد قطعنا البصل وقطعنا معدنوس، نجي ندوزنو نديرو شوية ملح، ما كفاش خاطر نبقى ندير لها الملح، وندير فلفل الكحل، وندير كمون، كمون مكسر باش يجي بنين. ونكسرها بيضة وزيد ندير حفينة تاع الروز، ندير حفينة تاع الروز. هكذايا ونخلط. هكذايا ونخليها. السردين اللي قعد لي خيرت وخليت داك الرقيق نقليه، نجي ندوزنو ندير له الثوم، ما بديت له الثوم ندير له الملح، هذا نقليه. وندير الكمون، شوية فلفله، نديرو الهريسه. ومن الاحسن لو كان عندك فلفل الدريس يجي خير، خير من الهريسه وخير من يجي بنين. ونخليه يشرب الجسد تاعو من بعد تقليه. دوك نحكمو الطنجره تاعنا نديرو فيها شوية تاع الزيت، بسم الله. نديرو الملح، نديرو الكمون، نديرو الفلفله، نديرو شي هريسه، ودوك نكملو الصوص. بعد ما حطينا الثوم نخلط الصوص تاعنا مليح. ودوك نحكمو البطاطا تاعنا، بسم الله. بعد ما نقيناها وغسلناها نقطعوها، بسم الله. دوك نحكمو نديروها فوق النار، نقليوها مليح مليح ونمرقوها ونديرو السردين تاعنا. بعد ما تقلات مليح، شوفوا هاي تقلات مليح مليح، نحكمو نمرقوها. بسم الله. هكذايا دوك نخلوها لا تغلي، نحكمو نديرو السردين تاعنا. بعد ما غلات مليح الطاجين تاعي، نجو نديرو les boulettes تاع السردين هكذايا، ونرموهم في مع البطاطا يكونوا يطيبوا. ما نديرهمش كبار كبار باش مع الرز يبداو يتنفخوا. هكذايا نخلوها تطيب. هايك بعد ما طابت لي الدولمه تاعي، شوفوا كيف جات تشهي، شهيتكم في الجنة الحباب.